شاء الله العيد الخدمة في بانكوك مع احلى فنان عادل الميلودي. الله يحفظك خويا خليل، ان شاء الله نهار العيد غنكونوا في بانكوك. واش عرف عادل مكمل قال العالم كلشي ديال رضا محب عادل الميلودي الرجولة موت عليك. اسماعيل تيطواني راك عزيز وغالي ومن شحال هادي. سيمو مسكين فري خويا عادل en direct من مرحبا. نبداو سيدي في الموضوع، نبداو في الموضوع، ما كاينش غرام ديال المشكل، نبداو في الموضوع. الموضوع وما فيه. اول حاجة غنهضروا على ريافه. ريافه كنعرفوهم ديما ريافه طواعه وماشي طماعه، ريافه الرجولة، ريافه ناس كيهضروا على الحقوق ديالهم من حقهم. هادشي كاين بصح ما عندنا عليه حتى حنا ما نهضروش هادشي، ولكن كتوصل بان بحال داك النهار كنشوف الناس في الريف دايرين هازين الرايات ديال الصبليون، دايرين وقفه احتجاجية في برشلونة وهازين الرايات ديال الصبليون. لا، الصبليون راه استعمرتنا واحد الوقت وقتلوا ولادنا وعيالاتنا ولا كلشي، فهمتي؟ ولكن نتوما كتعاونوا في هذه القضية، ولكن هادشي كامل منا جاي من داك السي الزفزافي اللي يدير الفتنة، الوحيد اللي يدير الفتنة. انا عارف شي وحدين غيبقى يقولوا انت عياش، انت من هنا، انت من هنا، ماشي شغلي، ولكن انا كنهضر معكم على اساس انني انا الابن ديال الحسيمه، انا راه ولد الحسيمه، انا راه عادل الخطابي من العائلة ديال الخطابي، يعني انا كنهضر قانونيا باش حنا، لان حنا في المغرب الحسيمه ما جاتش ما نعرفين. راه في امريكان كاينه واحد غير برشلونة راه كاين سميتو البرشلونه، البرصاويين كيقول عندهم حتى هما باغي الراية ديالهم بوحدهم، تقول هذاك، ولكن راه داخله معهم الراية ديال الصبليون. هنا ملي تبغيو تهزوا الراية، تهزوا الراية ديال المغرب والرايه ديال الامازيغ. حنا كنحترموا الامازيغ لاننا حنا الحمد لله مغاربة واحد، ما باش ما كايناش الفتنة. هذاك السيد داك الزفزافي راه باغي يدير الفتنة، وهذا هو الواقع. نيشان هذا هو نيشان ديال بصح. الا بغا تعرفوا الحقيقة، والحقيقة بالدقيقة هي هذه. الحمد لله حنا مغاربة وريافه كنموتوا عليهم وكيموتوا علينا، ريافه الحقيقيين، ريافه ال vrai، ماشي شي واحد غادي يخربق عليهم الدماغ ديالهم ويوليو. ودابا شنو بغاو دابا هاد الناس؟ الانسان اللي يفكر راه كاين واحد القضية هنا في البلاد اللي هي كاينين كيديو الدراري الصغار، كيحيدوا لهم الاعضاء ديال الجسم، كيحيدوا لهم كلشي، كيسرقوا الدراري ويبيعوا الاعضاء ديالهم. واش عارفين هذه القضية؟ اذا حضيو خواتاتكم الصغار، حضيو خوتكم الصغار، حضيو الدراري الصغار، وحضيو ولادكم. هادشي اللي بغيت نقول لكم، حضيو ولادكم. هنا في المغرب راهي في الصحراء كاينه هذه القضية هذه. غير مؤخرا كاين جوج بنات ودري ما لقاوهمش، راه دراري صغار، راه الاعضاء ديال عباد الله كيمشيو. يعني باش تفكروا نتوما ديروا الفتنة في شي حاجة، فكروا غير في ولادكم وولاد الناس، ما تبقاوش ديروا الفتنة في اي حاجة، ما تبقاوش تخربقوا في اي حاجة.